إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم عباد الله اتقوا الله فإن التقوى سعادة ونجاة في الدنيا والآخرة والتقوى مفتاح الفوز والفلاح عاجلا وآجلا واتقوا الله لعلكم تفلحون ثم اعلموا يا عباد الله أن هذه الآيات الكريمات المذكورة في سورة إبراهيم هذه الآيات القرآنيات البينات فيها عبر ودروس وبصائر لكل مسلم بصفة عامة ولكل والد مرب مسلم بصفة خاصة فمن هدي هذه الآيات الكريمات ومما يستفاد منها تعليمنا طلب نعمة الإيمان والأمان من الله عز وجل فابتداء إبراهيم عليه السلام بطلب نعمة الأمن في هذا الدعاء يدل على أنه من أعظم أنواع النعم والخيرات وأنه لا يتم شيء من مصالح الدنيا والدين إلا به مشروعية الدعاء للنفس والذرية والبلاد والعباد بل ينبغي لكل داع أن يدعو لنفسه ولوالديه ولذريته كان دعاء إبراهيم عليه السلام مركزا حول إخلاص التوحيد لله عز وجل وتجنب عبادة الأصنام والأوثان التي كانت سببا في إضلال كثير من الناس فدعاؤه جمع بين طلب أن يرزق التوحيد وبين طلب صونه عن الشرك وتضمن أيضا طلب توفيقه لصالح الأعمال وتخصيصه بالرحمة والمغفرة يوم القيامة اتباع ملة إبراهيم عليه السلام لقوله فمن تبعني فإنه مني ومن النصوص القرآنية التي تدل على هذا الدرس العظيم ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين ومن الأدعية النبوية التي تذكر بها صباحا ومساء قول النبي صلى الله عليه وسلم أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين طلب المغفرة للعصاة غير الكفار
لأن الشرك بالكفر لا يجوز بالإجماع طلب إسقاطه ومغفرته، لقوله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إسكان إبراهيم عليه السلام زوجه وابنه إسماعيل عند البيت الحرام كان لإقامة الصلاة وأداء الشكر. لا يجوز لأحد أن يفعل فعل إبراهيم في طرح ولده وعياله بأرض مضيعة اتكالا على العزيز الرحيم واقتداء بفعل إبراهيم الخليل، فإن إبراهيم فعل ذلك بأمر الله، لقوله في الحديث: الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. وكان ذلك كله بوحي من الله عز وجل لا من عند نفسه. تضمنت هذه الآية أن الصلاة بمكة المكرمة أفضل من الصلاة بغيرها، لأن معنى ربنا ليقيموا الصلاة أي أسكنتهم عند بيتك المحرم ليقيموا الصلاة فيه. كان من بركة دعاء إبراهيم عليه السلام واستجابة الله له أن التعلق بالبيت الحرام وحبه والشوق إليه والحنين إلى زيارته متمكن في قلب كل مؤمن. وقال ابن عباس في الآية: فاجعل أفئدة من الناس، سأل أن يجعل الله الناس يهبون السكنى بمكة فيصير بيت محرما، وكل ذلك كان والحمد لله، وأول من سكنه جرهم. وأن مكة أصبحت ملتقى الأثمار والفواكه الآتية من كل الأنحاء والأمصار، وأنبت الله لهم بالطائف سائر الأشجار والأثمار. دل القرآن الكريم على أنه تعالى أعطى إبراهيم عليه السلام ولدين بارين هما إسماعيل وإسحاق عليهما السلام على الكبر والشيخوخة، ولم يتعرض القرآن لسن إبراهيم في ذلك الوقت، وإنما يؤخذ من روايات التاريخ. هذا وأسأل الله عز وجل أن يبارك لنا في القرآن العظيم وأن يوفقنا لما تحبه وترضى، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، من هذه الآيات البينات فضل مكة وشرفها وأنها حرم آمن، الخوف من الشرك لخطره وسؤال الله تعالى الحفظ من ذلك. علاقة الإيمان والتوحيد أولى من علاقة الرحم والنسب والحسب. بيان استجابة دعاء إبراهيم عليه السلام فيما سأل ربه تعالى فيه، وجوب حمد الله وشكره على آلائه ونعمه الظاهرة والباطنة، مشروعية الاستغفار للنفس وللمؤمنين والمؤمنات، تقرير عقيدة البعث والحساب والجزاء. ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا لاتباع ملة إبراهيم أبينا عليه السلام، ونسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا ندعوك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث
اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين وأذل الشرك والمشركين. اللهم احفظ بلاد الحرمين الشريفين وجميع بلاد المسلمين. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لما تحبه وترضى. اللهم ارزقهم البطانة الخالصة المخلصة التي تعينهم على الخير وترشدهم إلى الخير برحمتك وفضلك وجودك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آتنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في كشمير وفي فلسطين وفي كل مكان. اللهم استر عوراتهم وآمن روعاتهم. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين. اللهم احفظنا بالإسلام قاعدين. اللهم احفظنا بالإسلام راقدين برحمتك وفضلك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا شفاعة القرآن يوم القيامة. اللهم ارزقنا شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.